مشروع صغير. وكل هالرزق اللي جمعته الورشة والمكانات والبضاعة اللي فيها بلش بمشروع صغير كتير، رأس ماله 500,000. أبو حمدي الله يجزيه الخير اشترى له ماكينة خياطة ب500,000، وصار يجيب لها قصات من عنده من المعمل لعندها على البيت، وهي تخيط هي وبناتها، وتوصل الليل بالنهار لحتى جابت تاني مكنة والثالثة والرابعة، ووسعت شغلها وساوت هالورشة، وبركة من الله ما عم تلحق. تعرف معلمي، هالمخلوقة قليل من أمثالها. بشرفي بشرفي، ايه عن 100 زلمة، انه شلون قدرت تعمل من ماكينة خياطة يدوية كل هاي الثروة اللي معها وبتتقدر بالملايين؟ والله إذا الواحد عنده طموح وحط براسه بيوصل لهدفه، ما في شي بيوقف بوشه، أكيد بيوصل لهدفه. يا سيدي أنا بشوفها أحيانا وهي عم تحمل بضاعة وعم تنزل بضاعة، الصلاة على النبي مثل رجال يا زلمة، وبتعد على الشوفير ربطة ربطة قبل ما يمشي، بتسلمه إياهن وبتفوت على الورشة. إلك بتعرف كم وحدة عم يشتغلوا تحت إيدها هلا؟ لا والله، كم وحدة معلمي؟ أكثر من 10. لمت هالنسوان والبنات اللي بالحارة وقاعدين بلا شغل، وعلمتهم الخياطة والحبكة والدرزة، وجابت لهم مكانات وعم يشتغلوا وينتجوا عين الله حولهم وحواليهم. ايوه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلين بالأستاذ زهير، فوت فوت لعندي لهون لهون. هات كاسة شاي أبو عيون. إيه مو على عيني يا عرق عيني، أحلى كاسة شاي تخدم شواربكم أنت والأستاذ. ها وهي قاعدة، هاتوا لنشوف يا جماعة، شو في ما في أخبار اليوم؟ والله يا أستاذ لا جديد، بس كنا عم نحكي على أم محمود شلون عملت هالورشة وشلون بلشت بمكنة خياطة يدوية جاب لها إياها أبو حمدي، الله يجزيه الخير. يا أخي هالأم محمود أخت رجال. إيه والله حكيت مزبوط يا أبو الفوز، توفى جوزها وترك لها كوم لحم، ولا وراها ولا قدامها، وما لها معيل غير الله، والله يجزيه الخير أبو حمدي. قال لها أحسن ما تمدي إيدك وتطلبي من هاد وهاد، تعي لأشتري لك ماكينة خياطة واشتغلي ببيتك، وأنا مستعد جيب لك الشغل لعندك على البيت وآخده من عندك من البيت. قام وافقت على الفكرة، وما شاء الله صار عندها ورشة وعم يشتغل عندها شي 10 من نسوان الحارة. يا سيدي هالأم محمود لازم يعملوا لها تمثال، قدرت تعلم أولادها كلهم أحسن تعليم، وهلا عندها بنت رح تتخرج صيدلانية، وابنها عم يدرس هندسة، وكله من ورا هالورشة. يا جماعة مو بس أم محمود، كتار اللي منحتهم الدولة قروض وعملوا مشاريع صغيرة، والله وفقهم وسدوا القروض وصار عندهم مشروعهم الخاص يلي بيكفيهم عن سؤال الناس. لك ايه والله، الله يسلم هالتم يا استاذ، شرف شرف دقلي هالدمعة. ايه والله الله يسلم هالديات.